صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين يا ربي. كما كنتم تشوفوا حبيباتي، جيتكم بوصفه تاع البغرير 100%، وصفه جزائرية، وكل منطقة وكيفاش يسميوه. كاين مناطق اخرى يسميوه بالغرايف، ووصفه هذه سهلة وبسيطة. يلا نجوزو للمقادير. واش نسحقوا؟ نسحقوا 3 كيلات تاع السميد، يعني انا كيلت بهادو الكيسان، درت 3 كيسان تاع السميد، ولا هنايا درت زوج مغرفات تاع الفارينه، ومغرفه كبيرة تاع خمارة تاع الخبز، ووحده خمارة تاع الكاطو، ونسحقوا زوج مغارف تاع السكر، ومغرفه صغيرة ما نعمروهاش بزاف تاع الملح باه تعادل ال goût ما يجيش صامت. وهذاك الكاس اللي كيلت به السميد نكيل به الماء. الا هنايا انا حندير 4 كيسان تاع الماء، واش يكونوا دافيين ماشي سخونين، دافيين. خطره كما يقول لك كنت jamais درتو، حبيت نسييه، كنت مبتدئة، هيا سيتو، قلت علاش ما نسييهش غيرني. جبت المقادير تاوعي حطيتهم كامل. واش ندير؟ رحت سخنت الماء، ما سخنتوش، غليتو ماشي سخنتو. كي بديت ندير في الخليط تاعي هذاك السميد طاب، يعني ماشي من الخطرة الاولى يجي. كاين مبتدئات يتعلموا، معليش تغلطي المرة الاولى ال deuxième، معليش زيدي عاودي وزيدي وزيدي حتى تتعلمي وتخرج لك الحاجة. يعني ما تقوليش ما تخرجليش، ما نديرهاش ومنا ومنا، لا لا، essaye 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 حتى تخرج لك. انا يعني مانيش لهنايا شاف كبير، mais ندير الحاجة منين داك تخرج لي، منين داك ما تخرجليش، حتى نعاودها la deuxième fois. يعني هذا في المرة الاولى ما خرجليش، ما كنتش نعرف، كنت مبتدئة كما قلت لكم. سخنت، غليت الماء ماشي سخنته. المهم لهنايا كان عندي شوية خبره، كنت درته من قبل، à chaque fois كان يخرج لي. حبيت نسيي معاكم ونشارككم في هذه الوصفة سهلة وبسيطة وما تندموش اللي تجربوها. واش نقول لكم خياتي، نخليكم مع طريقه التحضير وتفرجوا la vidéo حتى الاخر. وخياتي نقول لكم نقطة برك، ما تبخلوش عليا بال j'aime يا خياتي يا حبيباتي، اللي تدخل تتفرج la vidéo تاعي ما تبخلش عليا ب j'aime، ديرلي j'aime، parce que ال j'aime هذاك هو اللي طلع لي la vidéo تاعي. وخليوا لي commentaire شباب كيما عينيكم الشابين اللي راهم يتفرجوا فيا. واش نقول لكم خياتي، تهلاو في رواحتيكم ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله حبيباتي. bye bye.